السلام عليكم. اليوم جبت لكم تشكيله جديدة من القفيطنات، كنتمنى تعجبكم. فيها اللوينات بزاف والموديلات، حاولت نلخصها لكم شوية باش ما نطولش عليكم. كيف ما كتشوفوا هذا الموديل، هاد اللوينات اللي غتشوفوا معايا هما اللي فيه، ومخدوم لون مع لون. هذا الكريب شفتوا كيفاش كيجيو الالوان مع بعضياتهم. كما قلت لكم اللي عجبها شي لون فقط دوز الانستغرام عند ايشا كافتون، راه كيبيعوهم والثمن صراحة جد جد مناسب، وكياخذوا لكم المقاسات على حساب على زعما القياس ديالكم، فقط كتعطيوهم لهم المقاسات وراه كيوصلوهم لكم حتى لباب الدار. كيف ما كتشوفوا هذا كيجي قفيطين على شكل تكيشيطه من جهة واحدة، صراحة راه كيجيو كما كتشوفوا ال finition ديالها، صراحة عندهم الخدمة نقية بزاف عند عيشه، صراحة عندها القفيطنات غزال، انا fan ديالها، عليها كنهز الفيديوهات وكنحطهم، راه دائما كنحطهم بسميتها. ما تنساوش دوزوا عندي الانستغرام اسرار فاشن. تشوفوا كيف ما كتشوفوا هذا الموديل الاخر صراحة حتى هو زوين بزاف، راه كتختلف الا رديتو البال غير الزواقه ديال الصدر هي اللي كتختلف. انا عجبني هاد الزيتي بزاف، هاد الخزي مع ال orange صراحة تار الانتباه ديالي بزاف. كاين كذلك هاد الموديل هذا، هادو هما اللوينات ديالو، كيجي simple غير من الكمام اللي مطروز. اللوينات كاملين فيهم زوين زوينين، كاينين جميع اللوينات اللي تشهى قلبكم، وكيجيو خفاف شي خطوبه شي ملاك شي عرس، علاش لا، كيجيو خفافين في اللبسه. والثوب راه qualité مزيانه، ما تخافوش منه غيشرب ولا يطلع، الثوب ديالهم qualité مزيانه، واصلا راه كيعطيو فيه الطولة، يعني كتاخدي على حقك الطولة. الموديلات مازال عندهم بزاف صراحة، ما تشبعوش منهم، واخا تبغيو غير يعني تخاطروا بيناتكم كما كنقولوا. المهم انا حيت كنت حيد الصوت.